عباد الله، إن الأيام تمر مر السحاب، عشية تمضي وتأتي بكرة، وحساب يأتي على مثقال الذرة. وإن في كر الأيام والليالي لعبرة. وقد قال بعض الحكماء: إن السنة شجرة، والشهور فروعها، والأيام أغصانها، والساعات أوراقها، والأنفاس ثمرها. فمن كانت أنفاسه في طاعة الله فثمرة شجرته طيبة، ومن كانت في معصية فثمرته حنظل. وإنما يكون الجذاذ يوم الحصاد، فعند الجذاذ يتبين حلو الثمار من مرها. إن الناس منذ خلقوا لم يزالوا مسافرين، وليس لهم حط عن رحالهم إلا في الجنة أو النار. عباد الله، إن الزمن يجري بسرعة عجيبة، فهو دائب الحركة ليلا ونهارا، مؤكدا أن تقارب الزمان من أشراط الساعة، كما صح بذلكم الخبر عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. يتساءل الناس من كان منهم بلغ 20 من عمره أو 30 أو أقل أو أكثر عن تلك الأيام التي عاشها والليالي التي قضاها، فلا ينفك، يراها ماضيا تركه خلفه، لن يعود له مرة أخرى. يشعر الناس جميعا بذلك، صغيرهم وكبيرهم، برهم وفاجرهم. قال: كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم، فاسأل العادين. عباد الله، إن الأيام